مشاهدي جريدة أحداث سوس تي في الأوفياء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية شعرية عطرة في برنامج مواهب سوس. حلقة اليوم الحلقة السادسة شعرية بامتياز، والشاعرة الشابة أتتنا من تمسية التابعة لعملة إنسكان أيت ملول، واسمها الكامل أمينة الهويل. لا أمينة، مرحبا بك. الله يبارك فيك. كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. كي دوزتي العطلة؟ مزيانة. النتائج؟ مزيانين. شحال المعدل ديالك؟ في الموحد 16.72 وفي المراقبة المستمرة 17.14. الحمد لله. وحتى حنا كنتشرفوا بانه جميع الحلقات من برنامج مواهب سوس لحد الساعه كنستقبلوا غير المتفوقين والمتفوقات. امينه، بطاقه تعريفيه. اسم تاعي أمينة الهاويل. كندرس في الثالثة إعدادي بمؤسسة الأنوار إعدادية. العمر تاعي 14 سنة. كنسكن بالتمسية. كتسكتي بالتمسيه. امينه، كتكتبي خواطر. واش كاين فرق بين الشعر والخواطر، ولا هو واحد النوع من انواع الكتابه الشعريه؟ في الحقيقة الخواطر هي كلمة جاية من الخاطر، وهي ماشي بحال الشعر، حيت الشعر هو كيكون عنده أوزان وكيلتزم بالبحور 16. إما الخواطر شي حاجة كتكتبها هو أنت وما كتلتزمش بها حتى حاجة. يعني ما كديرش، ما كتحترميش دوك قواعد العروض ولا لا. البحور ولا لا، يعني، ما كتحترموش فيها قواعد. ولكن ديك القافيه وديك الرنه الشعريه كتكون حاضره في الخواطر. شنو هو الالهام في اطار الخواطر والشعر؟ الالهام هو شي حاجه الا جاتك خصك تكتبها بالضبط تماك، حيت واحد المره واحد اللحظه اللي كتجيك وخصك تكتبها باش خصك ضروري تكتبها. يعني داك راس الخيط الا جا خصك ديك الساعه واخا تكوني ناعسه تنوضي تكتبي الفكره باش ما تمشيش، لان الالهام سيغادرك وربما ما غيرجع لواحد المده. امتى بديتي كتكتبي الخواطر؟ العام اللي فات. السنه الماضيه. تقريبا شحال من خاطره كتبتي لحد الساعه؟ ما يقارب 16 خاطر. 16 خاطره. والاوقات المفضله ديالك، يعني امتى كيجيك الالهام بالضبط؟ الالهام كيجيني في اي وقت، غير كنكون مرتاحه نفسيا، ما يكونش شي اضطراب. واش بصح الحس ديال الشاعر او كاتب الخواطر كيكون رهيف، ولا كيكون شي شويه مزاجي، او كيكون يعني الخاطر ولا الحس ديال الشاعر يعني خص يكون مغاير على الاخرين؟ مغاير، خص يكون هادئ نفسيا، ما يكونش منين يكون باغي يكتب، حيت كل شاعر وطريقته. بالنسبه لي انا الا بغيت نكتب خاطره خصني نكون مرتاحه نفسيا، زعما ماشي منين نكتب يجي شي واحد يبرسطني، زعما نكون مرتاحه. شحال تقريبا الخاطره كتستغرق ديال الوقت؟ الخاطره واش على حسب الافكار وعلى حسب يعني حسب كاين الخاطره الرصيد المعرفي تاعك. ممكن تكتبي خاطره امينه وما تعجبكش وتقطعيها وتعاودي وحده اخرى؟ سبق لي درتها. يعني حتى كتبدلي واحد المجهود فكري وعضلي في الكتابه، وفي اخر المطاف كتمزقيها وتعاودي عاوتاني خاطره اخرى بفكره جديده. بعض المرات ما كنمزقهاش كلها، وانما نبدل فيها افكار، وبعض المرات نعاود الخاطره كلها موضوع جديد. امينه، المجال ديال الخواطر ديالك واش المجال السياسي، الوطني، الاجتماعي؟ فاش كتكتبي بزاف المجال اللي كترتاحي فيه في الكتابات؟ مجال اخلاقي. مجال اخلاقي ولا اجتماعي. يعني كيعجبك توجهي رسائل من خلال الخواطر ديالك. متاثره بشي شاعر او شاعره، سواء من القدام او من هادو المحدثين هادو المتاخرين؟ كيعجبني الشاعر المتنبي. كيعجبك المتنبي؟ حافظي لي شي بيت شعري ولا ما كتستحضريش الان؟ ما كنستحضرش. ممكن تسمعي للساده المشاهدين واحد الخاطره ولا جوج بالمناسبه، واكيد ان شاء الله غيعجبكم الخواطر، لان كتكتب واحد يعني القلم ديالها رفيع على بركه الله. العنوان ديال الخاطره تاعتي: لا تستسلم فالامل موجود. عندما تقتحم حياتك ظروف صعبه لا تستسلم وتبقى امامها دابلا ضعيفا. عندما تختفي منك ملامح الفرح والابتسامه تذكر دائما ان بعد العسر يسرا. عندما تقسو عليك الحياه
لا تقل يا رب همي كبير، ولكن قل يا هم رب لي رب كبير. لا تتوقف وتغلق على نفسك الأبواب، لأن الحياة رائعة بكل الألوان. ما شاء الله، هذه الخاطرة الأولى. الخاطرة الثانية بعنوان ابتسم. ابتسم. ابتسم ولا تسأم، فرغد العيش يبدأ بابتسامة. ابتسم ولا تحرم نفسك بإدخال السرور في قلوب الناس. ابتسم ليزيل الهم عن نفسك وتريح غيرك. ابتسم فالابتسامة مدرسة تخرج الأجيال والقادة. ابتسم فابتسامتك رمز للعطاء ومبدأ للمحبين. ابتسم حتى ولو كنت في أصعب الظروف. ابتسم فالابتسامة تعني أسهل الطرق لكسب القلوب. يا سلام، وها أنا ذا أبتسم في وجه مصاعب الحياة. أمينة، وأنا كنسمع هذا تقريبا تبارك الله عليك، جمل رصينة، لغة عربية فصيحة، اش ظهر لك في هذا الكلام البذيء اللي ولينا كنسمعوه في الشارع. يعني حتى الدارجة ديالنا ما بقيناش كنتقنوها كما كانوا كيديروا الوالا. يعني كنتي كتسمع الدارجة ديالنا وكتستحلى، يعني كان كيخرج العسل من فم الناس. الان ميعنا الدارجه ديالنا. اش ظهر لك، اش كتقولي خاصه الشباب والشابات اللي بحالك؟ انه يجب انهم يخليو على الدارجه تاعهم، زعما ما يبدلوهاش، حيت هي شي حاجه من الاجداد تاعنا، وانهم حيت ويتغلطوا في اللغه العربيه وفي اللغه الامازيغيه، هي اللغه تاع الاسلام. غير انا علاش سولتك هذا السؤال، لان بعض الاحيان كنسمعوا بعض الكلمات الغريبه حتى على الدارجه. واحد كيبغي ينبك كيقول لك ما كتقشرش، ما كتشلخش، ضر الجوع غنمشي نتعالج بحال مريض. فكفانا من هذه الكلمات ربما اللي كتخدش بحياء اللغه ديالنا والدارجه ديالنا. كذلك نسولك شويه على الاسره. شجعتك الاسره في البدايات؟ شجعتني، حيت كون ما هي زعما كون ما انا زعما بديت في جمعيتي، وكون ما وصلتش لهنا. داخل المدرسه، داخل الاعداديه كتشاركي في مناسبات؟ يعني كيناديو عليك باش تلقي واحد الخاطره او جوج؟ لا، حيت ما نظنش بلي زعما عارفين على الموهبه. ولكن ان شاء الله من خلال هاد الجلسه الحواريه اللي درنا معك اكيد غيتعرفوا عليك وغيبداو يناديو عليك ان شاء الله سواء في الامسيات او الصبحيات اللي كتنظم داخلها الاعداديه. كتفكري في شي ديوان مستقبلا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. دابا البدايه بهذه 16 خاطره، وان شاء الله ملي تراكمي مجموعه من القصائد والخواطر، لما لا تفكري في ديوان باش حتى ان شاء الله نسبه القراءه ديالك بالنسبه للقراء توسع. اخيرا المشاركات كانت عندكم، يعني من خلال المشاركات واش كان شي تتويج في شي ملتقى في شي امسيه؟ حصلتي على جوائز تقديريه؟ المشاركه تاعي كانت في جمعيتي مدرسه جيل القاده اي تملل. تزوجت من خلالها، كانت عندي مشاركه نيت فعاله، وحصلت من خلالها على جوائز. اخيرا رسائل الساده المشاهدين والسيدات المشاهدات، اش ممكن تقولي لهم؟ انا كنصحكم انكم الا كانت عندكم شي موهبه تشبتوا بها، لانها كل شيء. واخا انه ما يكونش عندكم وقت باش انكم ديروها، ضروري انه خص يكون شي فراغ، زعما ديك الوقيته فاش نمشي نتفرج في التلفازه ولا نلعب ولا شي حاجه، حيت الموهبه هي كل شيء وهي اللي كتميزك على الاخرين، ولهذا يجب انك تشبت بها. حتى انا لكم التوفيق. نعم، شكرا جزيلا. حتى انا بدوري الساده المشاهدين اعشق كثيرا الشعر، وكنت اكتب خواطر واستحضر امامكم قصيده ديال عيش نهار تسمع اخبار. عيش نهار تسمع اخبار، في هذا الزمان الدوار بنادم صبح محتار ويجري ضد الطيار. واحد يقول الزمان غدار والدنيا تجري بلا شوار، وواحد يقول هذا ما شاء الجبار رب الليل والنهار وعيش نهار تسمع اخبار. الساده المشاهدين السيدات المشاهدات، باسمكم اشكر جزيل الشكر الموهوبه امينه الهويل، وكنتمنوا لها ان شاء الله التوفيق في المسيره ديالها الشعريه، ولما لا نسمعوا الاسم ديالها ان شاء الله ملعلع في العلالي في سماء الشعر المغربي والعربي كذلك. بلا ما نذكركم ابواب جريده احداث سوس الالكترونيه شق تيفي ترحب بجميع الموهوبات والموهوبين من اجل التسجيل معهم. الى ذلك الحين دمتم سالمين.